نعم. في قولها فأصغى لها الإناء لتشرب فشربت، إنما أصغى لها الإناء ليسهل عليها الشرب منه، ليدني الماء لها. هذا فيه ما كان عليه السلف الكريم من الرفق بالبهائم والرفق بالعجماوات، امتثالا لإرشادات رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أمر أتباعه بأن يرفقوا بذوات الأكباد الرطبة. روى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي فاشتد عليه العطش فنزل بئرا فشرب ثم خرج، فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال: لقد بلغ هذا مثل الذي بلغ بي، فملأ خفه، يعني فنزل البئر فملأ خفه فأمسكه بفيه ثم رقي فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له. وفي رواية قالوا بعض من روى هذا الحديث قال: فشكر الله له، أي فشكر الكلب للرجل الله فغفر الله له لشكر الكلب له. فقالوا: أولنا في البهائم أجرا يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: في كل كبد رطبة أجر، يعني في كل ذي كبد رطبة، في كل ذات كبد رطبة، في كل حي أجر، بهيمة أو إنسانا. وروى ابن ماجه وابن حبان عن سراقة بن جعشم رضي الله عنه قال: يا رسول الله، الضالة من الإبل ترد علي حوضي، فهل لي من أجر إن سقيتها؟ فقال صلى الله عليه وسلم: اسقها فإن في كل ذات كبد حراء أجرا. وروى الإمام أحمد وأبو داود عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني أنزع في حوضي حتى إذا ملأته لإبلي ورد علي البعير لغيري فسقيته، فهل في ذلك من أجر؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إن في كل ذات كبد أجرا. وروى الإمام أحمد عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل حائط رجل من الأنصار، حائط يعني بستان فرمة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل حائط رجل من الأنصار فإذا جمل، فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم حن وذرفت عيناه، الجمل هذا حن وذرفت عيناه، فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم فمسح ذفراه فسكن. الذفراه هو ذلك الموضع الذي يعرق منه الجمل، مر ودنو، مسح النبي صلى الله عليه وسلم عليه فسكن الجمل، وفي رواية فسكت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟ فقال فتى من الأنصار: لي يا رسول الله. فقال: أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها، فإنه شكى إلي أنك تجيعه وتدئبه، تتعبه في العمل، بل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بالرفق بالبهائم حتى عند قتلها، لا يتنافى قتلها مع الرفق بها. فقد روى مسلم في صحيحه عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال: ثنتان حفظتهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته فليرح ذبيحته. وروى الطبراني في الكبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل واضع رجله على صفحة شاة وهو يحد شفرته وهي تلحظ إليه ببصرها، فقال صلى الله عليه وسلم: ألا قبل هذا، يعني يكون مضيتي قبل ما تكيها، ألا قبل هذا أتريد أن تميتها موتات. وروى الشيخان عن هشام بن زيد قال: دخلت مع أنس بن مالك على الحكم بن أيوب، فمر بفتية نصبوا دجاجة يرمونها، نصبوا دجاجة يرمونها حتى تموت. فقال أنس رضي الله عنه: إن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تصبر البهائم، تصبر البهائم، صبر البهائم هو ربطها ورميها حتى تموت. وروى الشيخان عن سعيد بن جبير قال: كنت عند ابن عمر فمر بفتية أو بنفر ربطوا
دجاجة يرمونها، فلما رأوا ابن عمر تفرقوا عنها، فقال ابن عمر رضي الله عنهما: من فعل هذا؟ لعن النبي صلى الله عليه وسلم من فعل هذا. وتفهمون معنى اللعنة؟ اللعنة الطرد من رحمة الله. وروى الشيخان عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخلت امرأة النار في هرة حبستها حتى ماتت فدخلت فيها النار، لا هي سقتها، لا هي أطعمتها ولا سقتها إذ حبستها، ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. وروى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما كلب يطيف بركية، الركية البئر، كاد يقتله العطش، إذ رأته بغي من بغايا بني إسرائيل فنزعت موقها، شربيلها ولا الخف ديالها اللي كانت لابسه، فنزعت موقها فسقته فغفر لها به، بغي من بغايا بني إسرائيل فغفر لها به. وروى مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر عليه حمار قد وسم في وجهه. الوسم كانوا يحتاجون أن يعلموا بهائمهم فيعلمونها بالوسم، يعني بالكي، فكواه في وجهه، الكي جائز لا في الوجه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الذي وسمه. حمار هذا يا عباد الله. وروى أبو داود في سننه عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته، فرأينا حمرة معها فرخاها. حمر نوع من أنواع الفراخ، من نوع من أنواع الطير. قال: فرأينا حمرة معها فرخاها فأخذنا فرخها، فجعلت الحمرة تعرش، قالوا ترفرف حتى تكاد تدنو من الأرض ثم تطير ثم تعود. فلما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من فجع هذه بولدها ردوا ولدها إليها. الأحاديث في هذا المعنى كثيرة، وفي هذا الذي ذكرت لكم يعني إشارة إلى ما وراءه، بل وحتى الفقهاء تحدثوا عن هذا فقالوا: يحرم أن تحمل البهيمة ما لا تطيق من الحمل أو من المسير أو من الضرب، كما يفعله كثير ممن لا يخشى الله ويرحم خلقه. لماذا ذكرت لكم هذه الأحاديث التي فيها هذه الدلالات الظاهرة في الرفق بالعجماوات والبهائم؟ لأبين لكم هذا الكلام الذي سبقت به هذه الشريعة الربانية. هذا قيل في القرن الأول الهجري، في القرن السادس الميلادي. متى أسست أول جمعية للرفق بالحيوان؟ في القرن 19، بعد 12 قرنا من هذا الذي ذكرت لكم. 12 قرن باش سبقنا. في سنة 1824 أسست أول جمعية للرفق بالحيوان في بلاد الإنجليز. ثم لما قامت لم يكن قيامها إلا على أسس أخلاقية، يعني ليست عندها قوانين رادعة، قوانين زاجرة، أسس أخلاقية فقط. ولذلك ما زلتم تشهدون إلى الآن همجية الدول التي تزعم أنها متقدمة. نحن نرى الكوريدا في إسبانيا، كوريدا، تعذيب هذا الثيران للفرجة. وما زلنا نرى في بعض دول أمريكا اللاتينية التحريش بين الديكة ثم إرسالها للاقتتال حتى يقتل ديك آخر ويقامرون عليها. الحاصل أن الناس تعرف هذا فلا معنى لذكره. فلاش؟ لأن قيام هذه كانت على أسس أخلاقية، دير كذا أحسن كذا أحسن. أين القوانين الرادعة؟ شوفوا الإسلام: لعن الله من وسم حمارا، طرد الله من رحمته من وسم حمارا، طرد الله من رحمته من نصب دجاجة لرميها حتى تموت. اللعن من إذا طردك الله من رحمته فأي شيء يؤويك؟ فاش في حمار أكرمكم الله؟ النبي صلى الله عليه وسلم فرخة بقت فيه، رد من فجع هذه بولدها، ردوا لها ولذا ترى عندك بدا. فإذا رأيتم ما يتمازح به من لا عقل له من بني جلدتنا من تعذيب الحيوانات،
يعني ترون الفرق الشاسع بين ما ينبغي أن نكون عليه وما نحن عليه، الله المستعان. نعم.